هلو مساء الخير عليكم جميعا. معكم ايمي الحسن من قناه اكل وشكل. النهارده يا جماعه عايزين نعمل لكم تشيزكيك. تشيزكيك ده بقى يعني وما ادراك ما تشيزكيك بتاع ايمي بالذات تحديدا، يعني يا ريت نجربه. احنا هنعمله النهارده في بولات صغيره كده عشان التقديم يكون سهل لاي حد يكون موجود، مش بقى نفضل نقطع وما اعرفش ايه وكذا. فاحنا دلوقتي هنقدمها لكم ونقدم لكم المقادير على طول، مش هتاخر معاكم. معانا هنعمل حوالي 4 بولات، فهي 10 حبات بسكويت. اي بسكويت عندكم اي حاجه، بس انا بفضل البسكوت اللي بالدايجستيف علشان خاطر كويس فيه شوفان، اعتقد انه افضل، يعني افضل حاجه للتشيز كيك. تمام. معانا نص كوبايه سكر باودر، معانا 200 جرام كريمه حلويات، معلقتين جبنه كريمي، معانا معلقه سكر، معلقه فانيلا، معانا معلقتين زبده بحراره غرفه او مسيحينهم يعني شويه صغيره كده، مش سايحه قوي. ويلا بينا نقول معاكم الطريقه. اوكي، هنطحن دلوقتي. معانا البسكويت هنطحنه ونحط معاه الزبده ونحط معاه السكر ونحط معاه الفانيلا. تمام. احنا قلنا 10، دول 4 بولات. يا جماعه بجد انا بفضل البسكويت ده احسن بكتير من اي نوع تاني، علشان خاطر معروف التشيز كيك ان هو ده افضل يعني. هنكمل نحط التاني عليه. يا جماعه طحنا كده البسكويت خلاص، نحط عليه الزبده، نحط عليه معلقه السكر، نحط عليه كمان الفانيلا، معلقه صغيره، ونبتدي نقلبه مع بعض كله. مع السكر مع الزبده. نقلبه كويس. اوكي يا جماعه، كده احنا خلاص طحنا البسكويت مع الزبده حلو قوي كده. احنا هنحطه حاليا بس في الكاسات عشان خاطر نحطه في الثلاجه بعد كده يجمد بس 10 دقايق في الثلاجه قبل ما نعمل الكريمه الصوص الابيض بتاعت التشيز كيك. هنعمل كده ونضغط عليه كويس قوي. نحاول نسويهم كده عشان خاطر الشكل الجمالي من بره كمان يطلع الكاس حلو قوي. نضغط عليه. واحده ثانيه كمان لازم نضغط عليهم لحد ما نخلص الصوص الابيض اللي قلنا عليه بتاع التشيز كيك. هنسيبهم بس 10 دقايق في الثلاجه علشان خاطر تجمد بس تمسك في بعضها شويه. تمام. نكمل الباقي ونرجع لكم تاني. اوكي يا جماعه، حاليا هنعمل طبقه الكريمه الجبنه بتاعت التشيز كيك.
هنجيب الاول الجبنه الكريمي نحطها معلقتين كبار على الاربع بيضات اللي احنا عاملينهم. هنحط السكر الباودر، اوكي، نحط عليه معلقتين بس سكر محلى، معلقتين صغيرين او معلقه كبيره بس يعني. نحط عليهم الكريمه 200 مللي، هنحاول نخلطهم كلهم مع بعض. ورجعنا لكم تاني خلاص بعد ما اخدنا 3 دقايق في الجبنه في التشيزكيك الصوص بتاعه خلاص كده خلصناه الحمد لله. نبتدي بقى نحطه في البولات. بس يا جماعه بليز لو سمحتوا بعد ما نحطه في البولات لازم فورا يتحط في الثلاجه مش اقل من 6 ساعات علشان خاطر بس يجمد، وبعدين هنبقى نوريكم ان شاء الله ايه اللي حصل بقى. اوكي نوريكم منظر التقديم بتاعنا مش اقل من 6 ساعات. خلاص يا جماعه حطيناهم في 4 بولات، هنحطهم ان شاء الله في الثلاجه لمده 6 ساعات وهرجع لكم تاني وقت التقديم. هاي حاليا ده الشكل النهائي للتشيزكيك بتاعنا الجميل الحلو، بولات التشيزكيك اللي احنا عملناهم الحلوين قوي دول. انا من عادتي طبيعي بحب البرزنتيشن، بحب التقديم، بحب التزيين، بحب كل زي ما بيقولوا العين بتاكل طبعا قبل كل حاجه، فاحنا بحب التزيين قوي قوي. طبعا احنا عشان حطينا عملنا حاجه بالشوكليت بار، عملنا حاجه بالفرمازين كويس، هنعمل حاليا هنزين الاثنين التانيين بالدايجستيف كده على الوش علشان كمان يبقى يدينا نفس الطعم، عشان احنا التشيز كيك بتاعنا ده مفيش فيه اي فليفر تاني، فاحنا لازم نغير الشكل بتاعه، نزينه شويه كده. اوكي واو، طبعا انا مش قادره اقول لكم الطعم ازاي، احنا عملناه في مجرد مفيش 5 دقايق. ممكن اي ست فينا ممكن تعمله فورا وتحطه بس في التلاجة. اهم حاجه احنا حطيناه في التلاجة بالظبط كده حوالي 5 ساعات، او اعمليه بالليل قبل ما تنامي والصبح ان شاء الله كده. اوكي حاليا ده شكل نهائي للتشيز كيك، بولات التشيز كيك. بليز ما تنسوش تعملوا لنا سبسكرايب وشير على الصفحه بتاعتنا اكل وشكل. معاكم ايمي الحسن، بون ابيتي.